السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا في كويزين بومال. اليوم جو بارتاج افيك فو ان تشيز كيك ذا قبايلية ذا حورية ذا بجاوية. لهذه الوصفة عندي هاد دي بسكوي دو بيفا سبيسيال ديجستيف. Il est avec de la farine complète, il n'est pas sucré. عندي حليب وكمية تاع فراولة، وانا استعملت هذا المول تاع 22 سنتيمتر، نحيت له الفون تاعو وحطيته على لو فون دو طارت هذاك كيما راكم تشوفوا على الصورة هنا. واش ندير؟ بسم الله. جو برون مي بسكوي جو لي امبيب، ندخلهم برك دقيقة ونخرجهم بور كيل نو فوندو با في الفون تاعي باش يتماسكوا شوية. دا صبغ كان كي رابيد، تصبغوا اون سكوند وتسلسغ الفون المولينو نكاع باكي. موا جي utilisé ان باكي. ومن بعد نروحو لا كريم هذيك اللي راح نديروها فوق لو تشيز كيك قبايلي نتاعنا. هنا عندي كاس تاع بودرة شونتيي معمر مليح. انا ننصحكم ديروا هذه لا كريم مونتي، تضربوها مع زوج مغارف تاع السكر ولا مغرف تاع الشا احسن، باسكو elle est plus bonne. Bon, on va pas sentir la poudre chantilly بزاف وماشي حلوة. انا درت بواطة تاع بتي سويس مع مغرف كبيرة تاع الشا تاع لو فروماج هذا ميزون. ما جوتيليز هذا جو لي في بور لي غاتو اي لي سالي، درتو منزلي. وإلا حبيتو كاش نهار إن شاء الله راح نبارطاجيه معاكم بإذن الله. هنا نضرب هذاك لو فروماج تاعي بلون مع الكاس تاع بودرة الشونتيي مع اون بواط دو بتي سويس ولا فروماج فري كي فا كاسي وينحي ذوق تاع لا بودر شونتيي اللي بزاف حلوة. خديت واحد 7 ولا 8 حبات تاع فراولة، أنا غسلتهم عقمتهم، جو لي زي كوبي اون دي اي جي راجوتي لهاد لا كريم. ومن بعد هنا جي اوبليي دو ميتر ان سوبسون دو زيست دو سيترون، ديروه أحسن راح يعطي ذوق رائع. إلا عندكم القرص ما جي اوبليي سينون vous pouvez vous en passer كيما تحبوا. نحط لا كريم مع الفراولة هذيك فوق لي بسكوي امبيبي دون مون مول، ونسويه هكذا مستوى واحد افيك اون ماريز ونحطو في الفريجيدير. هنا جي بخي كيلكو فريز واحد 8 9 تو ديبون دو مول مدور ولا كاري اللي استعملتوه. غسلتهم بيان سور، j'ai lavé de toute façon toute ma fraise بشوية تاع خل قطرتهم. j'ai coupé en deux ولا en trois هكذا طوليا، نحطهم في الفريجيدير en attendant نوجدو un coulis de fraises vite fait. هنا le reste des fraises que j'ai acheté اليوم واحد je dirais 200 à 250 ولا 300 grammes، j'ai pas pesé. قطعتهم رقيق وحطيتهم في كاسرونة، نزيد معاهم مغرف ونص تاع سكر بني ولا سكر عادي كيما تحبوا. نحطهم على النار ونزيد قبل ما نحطهم على النار نزيد مبشور ليمون. موا جافي دو سيترون فير جي مي شوية مع عصرة تاع القارص، نحطهم 12 إلى جو ديري 12 أ 14 مينوت با بلوس ولا 10 دقائق فقط. ليه يطيح تطيح لا فريز ويطيب. ومن بعد مباشرة كاسكو جو في فير جو في ميكسي وهو سخون. لا جو لي ميكسي وهو سخون. Je l'ai transvasé dans un autre récipient باش يبرد شوية parce que je vais mettre 2 feuilles de gélatine que j'ai درتهم في الماء، ماء تاع الروبيني عادي ولا بارد، كمية تاع ماء نحرك شوية باش نبرد شوية نهبط شوية لا تمبيراتور تاع لو كولي دو فريز نتاعي، ونحط لي 2 فاي دو جيلاتين نتاعي داخل الماء قيس ما يذوبوا برك، ونحطهم داخل لو كولي دو فريز هذاك بور لو ميتر سور مون غاتو باغ لا سويت. أو في الفريجيدار حطيته يشد روحه شوية. هنا نبردها شوية نو ميتي با هاد لو كولي ولا جيلاتين من الفوق مباشرة هو سخون باسكو سا فا فوندر il va faire plutôt fondre la crème هذيك اللي درنا. ننصحكم ونعاود لكم si vous le faites la crème هذه au fromage et à la fraise avec de la crème montée اللي وريت لكم في القرعة. moi j'ai mis le verre de poudre chantilly باش نسهل عليكم. peut-être qu'il y a des gens qui se permettent pas beaucoup la crème montée هذيك، donc j'ai utilisé de la crème chantilly pour vous faciliter la tâche. نحطه في الفريجيدير يبرد تماما ونزينه وتشوفوه في طبق التقديم. تشيز كيك نتاعي
هاوليك بعد ما خليته برد ديموليتو وزينته بهاد الكريمه من الفوق. سي لا ميم اللي درت لداخل او فروماج افيك دو لا بودر شونتيي مع الكولي دو فريز بور افوار سيت كولور. سي اون كولور اون فيت ناتوريل ورديه كيما تشوفوا. وراني نزين به شويه تاع كولي دو فريز هكذا برك عشوائيا اللي بقى لي. كيما قلت لكم بوفي رومبلاسي لا كريم بودر ولا لا بودر شونتيي هذيك بلا كريم مونتي راح تجي احسن. لا فوزافي لو شوا. انا سهلت عليكم درتها بلا بودر شونتيي. كانت هذه اذا وصفه تاع اليوم سهله بسيطه لسهراتكم رمضانيه منعشه وبنينه. هنا عندكم الطبقة تاع لو بسكوي لا كريم او لا فريز ولا فريز هذيك ولو كولي هذاك اللي درنا. سهلة بسيطة بنينة. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. نخليكم في وصفة واحدة اخرى في قناتي. تهلاو في روحكم والى الملتقى ان شاء الله. قلبي وش رافض واش مخبي اللي خانك درتو انا حبيبي. خليها على ربي خليها يا قلبي وش رافض واش مخبي اللي خانك درتو